بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. اسمي حنظلة واسم والدي راشد. أنا من سورة. إني شاركت في هذه الدورة التدريبية التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال، وأنا طالب في الصف السادس العربي بالجامعة الإسلامية تعليم الدين دابيل التي تقع في مديرية نوساري بولاية غجرات. إني أريد أن أقدم لكم تأسيس المدرسة والتعريف عن المدرسة. أسس هذه المدرسة فضيلة الشيخ أحمد حسن بام رحمه الله في سنة 98 بعد الألف، والآن جاوزت هذه المدرسة 15 عام. درس فيها العلماء الكبار والعلماء الربانيون الذين أفاضوا علومهم على كل من ورد على مناهلهم من عطاش العلم والرشد. ودرس فيها فضيلة الشيخ محقق العصر السيد أنور شاه الكشميري رحمه الله، وفضيلة الشيخ شبير أحمد العثماني، والمفتي الأعظم في باكستان شفي العثماني رحمهم الله تعالى. وتخرج في هذه المدرسة السيد يوسف بنوري رحمه الله والسيد بدر عالم ميرتي رحمهم الله تبارك وتعالى، وكثير من النبلاء الذين طلعوا في العالم كالبدر المتلألأ الذي يهتدي به الحيارى في غابات الرشد والجهالة والضلالة. والآن ونظرا إلى هذه الأيام، هذه المدرسة تحتوي على 50 أستاذا و1000 طالبا و20 موظفة. وأخيرا أشكر الله تبارك وتعالى وأشكر أعضاء هذه الدورة التدريبية على أنهم أتاح لي الفرصة لتقديم التعريف عن المدرسة. وآخر دعوانا الحمد.